السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. ما تنسوش اول حاجة كده تصلوا على النبي، تنزلي تشتركي في القناة لو لسه ما اشتركتيش عشان يوصلك كل فيديوهاتي، وتحطي اللايك عشان خاطر هو اللي بيشجعني كل مرة اللي انا اعمل لكم روتينات وميزانيات اقتصادية. بصوا حبايبي، انا دلوقتي لقيت السيراميك بتاعي في الحمام. انا كنت عايزة اجيب اسمنت ابيض من زمان واعمله يعني كده، لان ما بين الزيق اللي ما بين السيراميك كنت حاسة ان هو كان عايز يتعمل بالاسمنت الابيض. فطبعا جبت نص كيلو من الاسمنت الابيض، وزي ما انتم ما شايفين كده انا عملته في الكرونة او العلبة ديت الصغيرة، ورحت حطيت عليه مية على اسمنت، وبعد كده رحت كباه في الارض وبالمساحة وتزقوا الأرض كده وتسيبوها لغاية ما تنشف. هتغير الحمام بتاعكم، هتخلوه يعني بجد نضيف جدا، لأن الزيق دوت بيبقى يعني ما بين السيراميك لما بيكون باين ان هو مثلا مش نضيف بيبقى شكله وحش. فانا جبت نص كيلو من الاسمنت ورحت زقياه كده وسبته لما نشف. بعد كده رحت ايه بالشطافة اللي هي ديت، وبقيت اشطف كده بيها، وبقيت نضفت الارض. جبت علبة ورحت حاطة فيها الشامبوهات، وحطيت فيها الكريمات والحاجات بتاعتي، ورحت جايبة المكنسة. طبعا انا قايله لكم ان انا مش بوطي ومش بعمل يعني وانا موطية وتتعبوا نفسكم. فانا جبت المكنسة الخشنة ديت احلى من الناعمة كمان، وتعملوا كده في العلبة فيها كلور واريال والتركيبة بتاعتكم وخل. ورحت بالمكنسة وانا واقفة رحت عاملة البانيو وعملته السيراميك. بصوا كله وانا واقفة، يعني انا موطتش الحاجة اللي هي اللي تحتاجوا ان انتوا توطوا فيها، اعملوها بالمكنسة وانتوا واقفين. بالنسبة للحوض هتعملوه وانتوا يعني بايديكم بالليفة كده. فانا جبت المكنسة وعملت التركيبة بتاعتي، الخل والكلور والمية وشوية اريال، ورحت كده وانا واقفه بقيت ادعك السيراميك وادعك البانيو. والله العظيم راحوا زي الفل، يعني كأنهم لسه البانيو لسه جديد. ليه؟ لان انا يعني المكنسه انتوا بتدعكوا بيها خشنه بتشيل كل حاجه، وانا كمان لما عملت الارض بالاسمنت فانا طرطش على الحته اللي هي ديت عند السيراميك. ف وانا واقفه فعملته كده ايه بالمكنسه. بعد ما خلصت بصوا انا بوريكم ان انا عملت كله يعني بالمكنسه وانا واقفه. الحته دي برضو طرطش فيها مطرح ما كنت بعمل الارض. بصوا كندا ما كانتش قاعده ولا كانت ساكته، يعني كنت بحاول ان انا على قد ما اقدر ان انا اخلص، بس الحمد لله يعني خليت الحمام زي الفل. طبعا انا كنت جايبه الفرع مع اللي وريته لكم اللي انا عايزه احطه في المرايه. فطبعا مش هينفع احطه المرايه وانا ما دعكتش الحمام، فقلت بالمره كده اعمل تركيبه وادعك الحمام واعمل الفرع، واوريكم ان ب20 جنيه ممكن تغيروا اي حاجه يعني في بيتكم. نفسيتكم هتحسوا ان انتم مرتاحين. يعني بصوا 20 جنيه ممكن تكون مثلا بتمن ازازة حاجة ساقعة، او مثلا بتمن اي حاجة، ممكن بكوين شيبسي ممكن تجيبوها. جبت الفرع الاخضر دوت، وغيرت كده من شكل المراية ومن شكل الحمام. تحاولوا تجددوا كده بأقل حاجة في ايديكم. فانا دلوقتي دي خلصت البانيو ورحت عملت الحوض. فطبعا الحوض مش هينفع يتعمل بالمكنسة، فطبعا انا عاملة ليفة للحمام انا حطاها ورا الحوض. رحت جايبة الليفة بالتركيبة بتاعتي، بقيت اخد منها بقيت ادعك الحوض. بصوا انا كنت دلوقتي بشطف البانيو اهو، فالشطافة ديت كانت صغيرة مش واصلة للسيراميك ان انا مثلا اعمل بيها السيراميك. فجبت الجردل دوت ورحت حاطه فيه ميه ورحت كبه على السيراميك اللي انا مش طايلاه ان انا اشطفه. وبعد كده رحت شطفه بالشطافه اللي هي الخارجيه ديت، حلوه قوي بتنفع اي حاجه عايزين تشطفوا بيها، الحوض، القعده، الارض، هي بتنفع حلوه قوي. فالحمد لله ان جوزي عملها بدل ما ايه ما كنت ممكن اعملها اكسر وكده. فبصوا كنت بشطف اهو، شطفت السيراميك، بعد كده رحت شاطفه البانيو،
اهي هي كانت بتشطف واصله لغايه البانيو. وبعد ما شطفت البانيو رحت شطفت الحوض. مسكت الحوض برضك عشان المية فيها خل وكلور، خلت الحوض زي الفل. مش قادرة اوصف لكم يعني خلت الحوض عامل ازاي. فانا كنت بشطف حلو قوي عشان خاطر ايه، يعني الصابون والرغاوي كانت تنزل. بصوا شطفت الحوض اهو، شطفت المراية اللي انا غسلتها عشان خاطر احط الفرع اللي انا جايباه. اي حاجة هتعملوها هتدي لمسة للبيت، اي تغيير. يعني بحس ان مثلا لو جوزك دخل المكان هيلاقيك انك انت عملتي تغيير في اي حاجة. الحاجة لما تحطوها قدامكم على طول ومش بتغيروا فيها ولا من مكانها ولا من لمستها، بتحسوا ان انتوا يعني في حاجة ناقصة. فطبعا انا مش بحب كده، انا بحب على طول اجدد. مرة جبت دي هنا، مرة حطيت دي هنا كده يعني. فبصوا انا خلصت المراية وشطفت الحوض. فطبعا انا الحاجة اللي بخلصها بفرشها على طول، عشان كده ما كانتش مخلياني عارفة احط العلبة دي اللي فيها الحاجة. اخدت كنت برص الشامبو، كنت برص الحاجة على الرف، ولسه بقى في الاخر هبقى اعمل الفرع. بس انا ما عرفتش اعمله وانتوا معايا عشان خاطر انا كنت واقفة على كرسي وكنت بعمل الفرع الاخضر. بس في الاخر هتشوفوه هيبقى شكله عامل ازاي. رصيت دلوقتي الحاجة اهو في الرف. انا كده خلصت الحوض والمراية والبانيو. لسه ما عملتش الحتة اللي عند القعدة اهو، وما عملتش القعدة. فدلوقتي طبعا حتى القعدة مش هينفع نعملوها بالمكنسة، فطبعا بالليفة. وندعكوا جامد، لازم تعقموا الحمام على طول عشان خاطر طبعا اهم حاجة في الشقة الحمام والمطبخ. هما دول يمكن اكتر يعني استعمال بيكون فيهم في اليوم. ولا مثلا الصالون ولا السفرة، ممكن مثلا اوضه المعيشة كمان. بس دولت اهم حاجة لازم يكونوا نضاف. انتوا ما تعرفوش ان انتوا لو سبتوهم ممكن يجيلكم حد مثلا على سهوة. طب ليه انا حد مثلا يخش شقتي ويلاقيها مثلا عايزة تتعمل، او يخش مثلا ان يلاقي الحمام مش نظيف، او يلاقي المطبخ مثلا مش نظيف؟ لا، دولت اهم شيء لازم يكونوا في الشقة نضاف. تمام. انا دلوقتي بصوا عملت حبايبي الايه، القعدة اهو دعكتها، طبعا راحت زي الفل. ودعكت الحتة اللي هي حوالين القعدة، طبعا المية اتفضلت اللي هي بكلور. عملت بيها برضو الارض كده، بقيت ادعك بالمكنسة الخشنة، وبقيت اشطف بالشطافة، وبقيت اجر بالمساحة، ونشفت الحمام. وانا كنت لما غسلت اخدت طقم الحمام معايا. يعني انا كل فين وفين كده باخد طقم الحمام، بغسله وبنشفه في الغسالة، وبعد كده بدعك الحمام وبفرشهم. فبصوا انا هوريكم شكل الحمام في الاخر. ولعت كده عود بخور وحطيته في الحمام، او لو عندكم مثلا معتر ترشوا وتقفلوه الباب، بحس جوزك دخل الحمام، ولادك دخلوا الحمام، هيحسوا بجد يعني ان ده مش حمام اصلا. يعني اللي يخش فيه يبقى ان هو مرتاح فيه نفسيا. وفي طبعا حمامات في ناس بتسيبها كده، بتعملها كل فين وفين. طبعا ده اولا غلط على ولادنا وعلينا. وتاني حاجة مش حاجة حلوة ولا حاجة كويسة ان كنتوا تسيبوا الحمام كده. بصوا الطقم انا كنت غسلاه وانا بغسل، اخدته معايا قلت كده اغسله. وبص ده كان الحمام في الاخر. بصوا فرع الورد دوت، هو يعني حتة كده صغيرة على قد المراية، بس هو يمكن غير لي شكل الحمام بجد والله. بعد ما خلصت الحمام حسيت ان انا بقى ايه، هفتانة كده وعايزة اشرب كوباية عصير. طلعت كيس من الفراولة وعملته